حرب الاستنزاف. وصفها الأستاذ هيكل بالأنسانج هيروز وور، حرب محدش غنى لأبطالها. يوم 11 يونيو 1967 الساعة 7 مساء كلف الرئيس جمال عبد الناصر الفريق محمد فوزي بإعادة تنظيم وتدريب وتسليح وإعداد القوات المسلحة المصرية على أسس علمية في مدة ما تزيدش عن 4 سنين، وحذروا إن إسرائيل مش هتسيبه ينفذ التكليف ده وهو مرتاح. ليلتها أصدر الفريق فوزي قرار بمنع إطلاق أي نيران على العدو الإسرائيلي. الساعة 11 بالليل أطلق جندي مصري النار على جندي إسرائيلي وصحبته كانوا بيستحموا في مية قناة السويس. الفريق فوزي رجع في قراره وأمر بوضع شريطين على دراع الجندي، وأصدر قرار جديد: أي جندي هيعمل زي ما زميله عمل هيترقى. ومن هنا بدأت حرب الاستنزاف بعد 6 أيام بس من نكسة 67. حرب ال1000 يوم، في كل يوم منهم فقد الجيش الإسرائيلي من 7 ل10 جنود، يعني أكتر من كل اللي فقدوهم في حروب 48 و56 و67. الإسرائيليين قسموا حرب الاستنزاف ل6 مراحل، لكن في مصر الإدارة السياسية والعسكرية قسمتها ل3 مراحل. المرحلة الأولى مرحلة رد الفعل اللي بدأت يوم 11 يونيو وانتهت في نوفمبر 1967 مع بناء خط الدفاع الأول غرب القناة. في المرحلة دي كان في عمليات زي إغراق المدمرة إيلات ومعركة الطيران يوم 14 و15 يوليو اللي منعت نهائياً الاستطلاع اليومي للطيران الإسرائيلي فوق قناة السويس، وكمان معركة المدفعية اللي مات فيها 25 جندي إسرائيلي واتصاب 300. إسرائيل بدأت تفقد أعصابها وتضرب العمق المصري في نجع حمادي. المرحلة الثانية مرحلة العمليات خلف خطوط العدو، يعني جوه سيناء. ضغط الخسائر فيها دفع الإسرائيليين لبناء خط بارليف. يوم 8 مارس 1969 حصل أعنف اشتباك على الجبهة طول حرب الاستنزاف لتدمير جزء من مواقع خط بارليف. نجح الهجوم المصري، وتاني يوم راح رئيس الأركان الفريق عبد المنعم رياض يزور الجبهة علشان يشوف خسائر العدو بنفسه. اتجددت الاشتباكات واستشهد الفريق عبد المنعم رياض بعد معركة دامت 1.5 ساعة. في 29 إبريل 1969 اتضرب كوبري إدفو بالطيران. تكرار الاعتداء على الأهداف المدنية كان سبب الانتقال للمرحلة الثالثة، مرحلة الحرب في كل بر مصر. شارك فيها 1,250,000 مقاتل مصري، منهم 60 كتيبة لحماية المطارات والمنشآت الحيوية والكباري والجسور وتقاطعات الطرق. استمرت إسرائيل في قتل المدنيين، عمال مصنع أبو زعبل وأطفال مدرسة بحر البقر. فاتبنى حائط الصواريخ في 40 يوم لضرب أي طيارة إسرائيلية تحاول توصل للعمق المصري ولتغطية القوات اللي هتعبر بعد كده في 6 أكتوبر. الحائط ده علشان يتبني استشهد 6000 عامل، وفي أسبوع واحد بداية من 30 يونيو 1970 أسقط الدفاع الجوي المصري 24 طيارة فانتوم وسكاي هوك إسرائيلية. والأول مرة في تاريخ الصراع العربي الإسرائيلي تطلب إسرائيل وقف إطلاق النار، اللي تم يوم 8/8/1970 بمبادرة وزير الخارجية الأمريكي ويليام روجرز. بعد وقف إطلاق النار صرح ماتيو بليد عضو هيئة أركان الجيش الإسرائيلي ومسؤول شعبة الإمداد للمراسل العسكري لجريدة هآرتس زئيف شيف، وقال له: إسرائيل منيت بالهزيمة في حرب الاستنزاف. الجيش الإسرائيلي فشل من الناحية العسكرية. المسافة من 5 يونيو 67 لحد 6 أكتوبر 73 ما كانتش فراغ أو هزيمة، دي مسافة تم فيها إعداد القوات المسلحة للعبور في أقل من 4 سنين، كتف بكتف مع خوض حرب الاستنزاف. حرب الإنسان المصري العادي زي ما قال عنها
محمد حسن هيكل، أو زي ما قال الفريق فوزي: حرب الجندي المقاتل. حرب أول انتصار عسكري مصري وعربي على العدو الإسرائيلي.